السلام عليكم، اهلا وسهلا. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ونهار جديد. نبداوه بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. جيت اختي لهذا البيت، شوفوا يلا خملته معكم غير شي مده قليله، ولكن اختي راه ما هزيتش الناموسيه، دوزت غير ديك الجهة اللي هنا على حساب كنت باغا نصبن الموكيت، ولكن اختي دابا ضروري خصني نشطبو كامل، ندوز عليها هكا واحد المسيحه على الحيوطه، نجفو، حيت اختي ديك الزربيه ما نكذبش عليكم البنات راه كانت خانقاني مطع ليا امتى نحيدها. ايوا صافي اختي اليوم بقيت ملهيه هاد الايام مع المشيان للبحر هكا والخروج وداكشي، فقلت اليوم نحيدها عليا. المهم اختي اول حاجة شطبت هذاك، شطبت هكا البيت، حيدت منه داكشي هكا، حيدت المضربه خرجتها، حيدت هذوك العواد حطيتهم غير هنا، طويت الماء، جمعت كلشي صراحة عاد بديت معكم اختي. فصافي هنا شطبت، دوزت اختي غير واحد الجفاف هكا فيه شوية جافيل وشوية سانيكروا وشوية داك السائل ديال الماكينة، تيعجبني البنات هكا في التسياق ولا في الجفاف. صافي قلت اختي ندير غير جفاف، ما بغيتش نكثر صراحة الماء حيتاش كاينين العواد تما، وعندي صراحة المضربه في المضربه حاطه هكا غير في المراح، الموكيت ديال المراح، يعني قلت بلا ما نكثر عليا الماء. صافي جففت البنات ديك الجهة هي الاولى، حيدتها صافي، وجيت هنايا نحيد اختي، راكم عارفين هكا الخمله ضروري غتلقاي شي حاجة. صافي غادي ندوز اختي هكا على هاد العواد نردهم لبلاصتهم. هنا كنشوف اختي كنقول واش هذا ديال الجهة اللي من لي ولا اللي من هنا. ايوا صافي اختي غادي نحطهم كما قلت لكم، ندوز هكا تجفيفه على هاد الجهة حتى هي. اول حاجة بعدا غنشطبها، ندوز على هاد الجفيفه، نحيد عليا البنات البيت هو الاول، عاد نمشي اختي باش نرد الغدا. المهم كنحاول اختي نجمع الدار هي الاولى، الصالون صراحة راه جمعته وقاديته، صافي بقى ليا اختي غير المراح غادي ندوز عليه تا هو واحد الجفيفه. عرفتوا كما قلت لكم مع البحر راه الدار ولات كتغزغز بالرمله، راه واخا تشطبي واخا ضروري اختي تهزي هكا وسوسي الموكيطات باش اختي تنقى الدنيا. صافي اختي هنايا دوزت كما شفتوا معايا قلت لكم غير الجفاف، تنحاول هكا باش ما بغيتش نخرج صراحة الماء ولا نكثرو. صافي هنايا البنات راه جففت، حليت الشرجم هكا، خليت البيت اختي هكا خليته ينشف، حليت حتى الباب ديال الدار باش هكا يدور courant d'air وتنشف ليا الدنيا دغيا. صافي اختي غادا تنشف الارض وغادا نفرش البنات البيت، غادي نكمل كما قلت لكم البيت هو الاول نحيدو عليا. المهم كل مرة اختي غنبقى هكا نحاول نجبد شوية، باقي ليا صراحة شي مانط مطلعه مسطح مازال ان شاء الله حتى الغدا الا كتب الله غنرقدهم اليوم في العشية، وغدا الا كتب الله نقدر ندوزهم. صافي حيدت كما قلت لكم البيت، شي مرة هكا عاوتاني ندوز للكوزينه، كل مرة اختي ندوز لواحد الجهة تنقي عليا الدار. راه تماره اختي مقاده مع العمر، تماره ما كتساليش، الا بقيتي مقابله الشقة راه ما غترتاحيش، ما غتخرجي، ما غديري حتى شي حاجة. صافي البنات فرشت اختي هاد الموكيط، هاد الموكيطات البنات قولوا لي واش نتوما عندكم بحالهم. عرفتوا يا اختي كيكون هو هذاك العبار ديال البيت غير كنصبنو يا اختي وكيتكمش وكيتجمع، ما كيبقاش يعني ضروري كيجي ناقص واحد شوية حتى كيتطلق عاوتاني عاد كيرجع الحجم ديالو طبيعي. صافي اختي درت هنايا هاد الملايه، درت البنات هاد المخيدات ديالها. ايوا صافي اختي المهم البيت كما قلت لكم نقيتو جمعتو صافي قاديتو. واخا ديك النهار درت لي ديك التخميله صراحة الا ما كانش اختي التخميله هكا تدوزي كلشي راه ما كتسمى لا تخميله لا حتى شي حاجة. صافي اختي غنقاد هاد المخيدات، صافي كما قلت لكم باش نمشي هكا ندوز معايا واحد الجفيفه على المراح. صافي عاد اختي عاد نمشي ان شاء الله ندخل الكوزينة نشوف شنو غندير لهم الغدا. صافي اختي هانتوما البويات ديالي صراحة اختي هاد الموكيط راه فيه الرحمة، هو هاد الملايه مع هذيك اختي ديك الزربيه اللي درت. عرفتوا والله القسم انا اصلا ما حملتش نديرها، ودائما كنقول غنحيدها، ولكن اختي ما عنديش هكا باش نبدل، يعني الوقيته اللي تنبغي نصبن هكا الموكيط ما تلقاش باش نبدل، فضروري خاص البيت هكا يكون مفرش. ايوا صافي اختي هذا هو البويت ديالي، الله يجعل البركة كما كنقولوا ديال الناس اختي الدراوش. صافي اختي هنايا لمطت البيت قاديتو، جيت البنات لهاد الموكيط كما قلت لكم راه كيتغزغز بالرمله. صافي هنايا سستو، غادي نسوسو مزيان. صافي وندوز اختي واحد الشطابه، ما شاركتش معكم اختي الشطاب. صافي ودوزت واحد الجفيفه كما قلت لكم غير جفيفه اختي، ما بغيتش نكثر عليا الماء، باقي تابعني الغدا تابعني ان شاء الله ندير لهم هكا شي حاجة الكاسكروط، فداك الشيء علاش اختي ما بغيتش. صافي قلت غنبقاو، راكم عارفين دائما تنقول لكم اختي مع العطلة راه تنصبحوا ناعسين، فما كاينش اختي الوقت اللي هكا تبقاي ديري كلشي في مرة، فكل نهار كما كنقولوا جهدو. مازال هكا في وقت المدرسة فاش تتفيقي بكري وتيبقى لك الوقت، يعني تتجي تقدري تعجني تقدري تصبني ديري شحال من حاجة، ولكن اختي راه فاش تكون هكا العطلة وتنصبحوا ناعسين تتفيقي حتى لديك 11 ونص ولا 12، يلاه تفطري يلاه تجمعي يلاه ما تجي في الغدا تردي حتى توصل ديك 2 ولا 3، فصراحة ما كاينش الوقت، فصافي ماشي مشكل اختي. المهم هنايا اختي دوزت واحد التجفيفه، واختي تا راجلي راه ولا مبروغرامي مع العطلة، واخا هو صراحة مسكين خدام، ولكن اختي ما بقى تيقول حتى شي حاجة صراحة. صافي اختي دوزت التجفيفه على المراح. صافي غنجمع اختي هنايا هادشي راه. هاد الشطيبه كنت جامعه وخليتها اختي غير هنايا، غادا نجمعها هكا بالجفاف صافي، وندوز واحد التجفيفه صافي اختي، وندخل الكوزينة. نشوف كما قلت لكم جابده واحد شوية ديال الدجاج اختي، ما عرفتش شنو غندير صراحة في هذا الصيف، راه ما تعرفيش. عيينا بالسندويشات، عيينا بداك التخربيق، قلنا هكا نديرو شي مريقه بالفريت، حيت بالخضره راه ما غاداش تشكال اختي في هذا الصهد. صافي جبت هكا طريفات ديال الدجاج، جبت هكا شوية ديال الكبده وديال القنصه، صافي درتهم هكا في الكوكوط، وغندوز البنات ندير عليهم اختي العطريه. درت هنايا الربيع ودرت الثومه، صافي غندير اختي العطريه. بالنسبة للعطريه غندير غير خرقوم، سكينجبير، البزار، صافي شوية الملح وشوية التحميره اختي. العطريه العادية اللي دائما كنطيب بها انا، تقريبا هذه هي العطريه المعتمدة عندي في كاع الشيوات، يعني سواء في مرقه، في كسكسو، في كلشي. صافي درت اختي داكشي يتقلى، درت اختي غير واحد شوية ديال الماء ودرت شوية تقلى، ما درتش فيها البنات الزيت، مازال هنايا البصله حتى هي عاد غنديرها. صافي اختي حتى الاخر عاد غنزيد الزيت ونزيد البصله ونخليه كما قلت لكم يتقلى مزيان حتى يتشحر، صافي ونسد عليه اختي الكوكوط. المهم اختي هنايا راه كنت صراحة ساليت، جمعت الروينه، جمعت الدار، حيت عليا العجينة اختي اللي ما تنعجنش، راكم عارفين اختي في المدرسة كنقول لكم غنعجن في العطلة، وفي العطلة يا اختي راه كنصبح ناعسه، عرفتوا كنباتوا سهرانين 3 4 عاد اختي كنحطوا التليفونات. ايوا اختي الصباح ما تنقدوش نوضوا، ايوا صافي قلنا ماشي مشكل، نستغلوا اختي الفرصة ونشبعوا نعاس. ما حد المدرسة ما كايناش، غير تجي ان شاء الله المدرسة وراك عاوتاني الفياق بكري وراك الجري وسير وهبط. ايوا الحمد لله والشكر لله، الله يعطينا اختي غير صحيحتنا باش نكونوا مع وليداتنا ونوقفوا معاهم. صافي البنات هنا اختي قطعت البصله هكا مربعات صغيرة، صافي وغنزيدها اختي في الكوكوط كما قلت لكم. هنا درت كما شفتوا معايا العطريه، صافي ودرت واحد نص كنوره اختي ديال الدجاج، راه كنت دايرها مع الربيع، نسيت اختي ما قلتهاش لكم، الا عندكم ديروها، ما عندكمش انا صراحة غير كانت عندي، الا ما كانتش متوفرة راني ما عنديش مشكل زعما. ايوا صافي اختي هذا ما كان. المهم هنايا زدت اختي ديك البصله، زدت الزيت، صافي هنا الغدا تقريبا راه طاب. صافي هنا درت اختي غنقلي شوية ديال الفريت. شلاضه البنات راه ما تياكلوش ليا شلاضه، غتقولوا لي اختي علاش ما تديريش شلاضه، ما تياكلوهاش البنات، تياكلوها في حاله وحده. الا درت سندويشات هكا بالطون والفريت وداكشي تياكلوا اختي مطيشه وياكلوا بصله، اما اختي مع المرقه راه ما تيذوقوهاش كاع، تتبقى غير تتخسر، تناكلها غير انا بوحدي. فقلت ما كاين لاش هكا صافي غنضيعها، غنديرها غتبقى غتضيع، صافي قلت بلاش. صافي اختي هنا درت القليه الاخرى ديال الفريت. ايوا صافي اختي غادا ندوز هكا باش نحطوا الغدا اللي كتب الله. انا غنوريكم اختي المريقه ديالي جات خاطره صراحة. حطيت اختي لراجلي هو الاول تغدى، وحنا اختي بقينا معطلين ما تغدينا تقريبا حتى فات العصر عاد اختي تغديت انا والدراري، حيت كما قلت لكم فقنا معطلين وفطرنا معطلين، فصافي حطيت ليه هو وحنا بقينا معطلين. هنا حتى العشية اختي جيت غنصاوب واحد الكيكه. عندي البنات هنا 3 البيضات، عندي sachet ديال ال vanille، عندي كاس ديال السنيده. غادي نطحن هكا كلشي في هاد ال Moulinex صافي، وغندير اختي في المهم اختي راني نسيت راسي، زدت هنا كاس ديال الزيت وزدت دانون، نسيت راسي البنات، مولفه تنخويت غير تنطحن داكشي هكا السوائل وتنديرها في بانيو وندير هكا بيدي الدقيق، واختي نسيت راسي حتى لقيت راسي درت ال force ودرت كلشي وصدقت مخسره اختي ال Moulinex. ايوا صافي ماشي مشكل كما كنقولوا لقات البلا والباس. والله الا نسيت راسي، عرفتوا مع التصوير شي مرات هكا تدوخي تتبقاي ديري شي حاجة بدون شعور. صافي اختي هنايا درت ال force، المهم تقريبا كانت هادشي رابعه ديال ال force، درت 3 الخمارات. صافي غادي نخلط البنات كلشي. المهم راه درت اختي في البانيو وكملت ليها، حيت كما قلت لكم راه خسرت ليا ال Moulinex مع داك ال force اختي، راه ما بغاتش الدور، دارت غير واحد شوية صافي وحبسات. ايوا صافي اختي هذا ما كان. المهم اختي نشاركوا معكم داكشي اللي كتب الله. صافي البنات هنايا درت هذاك الشيء هكا في هذا البانيو، وتنزيد هكا ال force على حسب الخليط كما كنقولوا، تقريبا كتهز كما قلت لكم شي رابعه، انا ما عرفتش صراحة شحال بالضبط، ولكن الا كنت هكا باغا نشري ال force من الزنقة فتناخذ رابعه على حسب الكيكه نيشان، ما تنبغيش ناخذ اكثر باش نعرف القياس، ولكن راه عيني ميزاني. ايوا صافي اختي هنايا هنا صافي الكيكه، هنا ال moule اختي كنت دهناه بالزبده والطحين ودرتو اختي في الثلاجة وخليته حتى ساليت البنات عاد جبدتو. صافي هنا غندير اختي الكيكه طيب فران بارد ونرجع معكم ان شاء الله من بعد ما طيب الكيكه. هنا اختي درت الحليب، الحليب يفيض، غنديرو اختي القهوة. وشوفوا لقيتوني مشعله اختي على الكاميله هي الاولى، ضروري البنات انا كندير هكا الحليب واحد شوية هكا ديال الحليب كنجربو اختي واش خاسر ولا لا، كندير واحد شوية حتى كيبان ليا طلعات فيه الفايده عاد كنخويه، فلما يعني الا كان خاسر بلا ما نضيعو. صافي هنا الكيكه ديالي اختي راه وجدات. صافي غادي نقلبها هكا باش نزينها. درت لها اختي غير confiture والكوك. المهم اختي كيكة العادية راه كلشي كيعرف يصايبها، انا ماشي تنوريكم اختي راه غير كنشارك معكم. صافي اختي غندهنها كما قلت لكم بال confiture، ندير لها هكا شوية ديال الكوك، نصايب حدايا قهيوه. ايوا اختي هادشي خاصو واحد الجليسه الصح مع هاد الصهودات، راه ماشي اختي ديال الدار. ايوا قلت اش غندير، اجي البنات. المهم قال لي راجلي واش زعما نشربوا القهوة في السطح؟ قلت لي صافي. طلعوا هما اختي فرشوا لينا في السطح، وانا البنات بقيت مقابله هكا كنقاد في هذا الشيء. صافي جاب مول الدار. المهم اختي راه ما كانش عارفين راه مصايبه كيكه، راجلي صراحة ما كانش عارف. فخرج جاب معاه كرواصه، جاب واحد الحليوات هكا ديال la crème. صافي قلت لي راه مصاوبه كيكه، قال لي هو ما كانش في خباري. قلت لي ماشي مشكل، حتى حاجة ما تخسر، ناكلو داكشي، والكيكه اللي بقات راه غنديرها هكا نديرها في soupière ونخليها ان شاء الله غدا نفطروا منها. صافي البنات هادشي اللي كاين. المهم اختي هادشي هو اللي قسم الله، هذا هو الكاسكروت ديالنا. كنشارك معكم كما قلت لكم اختي كلشي، فاللي قسم الله تنشاركوا معكم. حنا اختي غير ناس دراوش، حنا فيديوهات ديالنا ديال ولاد الشعب كما كنقولوا. فكنتمنى اختي تقبلوا علينا، ونتمنى ما تنساوناش من ال like ومن التعليق، الله يسهل عليكم، ومن مشاهده كامله، الله يجازيكم بخير. صافي البنات هنا هزينا هادشي اختي، شوفوا لي يبان لكم اختي من الجو راه بدا كيظلم الحال شويه، هنا راه مشى علينا الضو. صافي اختي كبينا قهيوه، حطينا اللي قسم الله، اللهم اديمها نعمه، وبسلام عليكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.